في التقارير المتفرقة نبدأ مع الخانة الصحية مع تقرير من قناة العربية عن الشخير لدى الرجال والنساء والذي يؤدي إلى أزمات قلبية أكثر من السمنة. نتابع التفاصيل. خلافاً لما يعتقده البعض بأن الشخيرة عبارة عن حالة تأتي نتيجة الإرهاق اليومي، حذر باحثون أمريكيون من أن الشخير حتى لو لم يكن ثقيلاً يعرض الإنسان للإصابة بأزمة قلبية أكثر من المدخنين والبدن. الدراسة قام بها باحثون في مستشفى هنري فورد وجامعة ديترويت الأمريكية، وكشفوا على قلوب مجموعة من الأشخاص الذين يشخرون بشكل دائم عن طريق الأشعة فوق الصوتية لتحديد سماكة جدار الشريان السباتي لديهم. وكانت أعمار المشاركين من الرجال والنساء بين 18 و50 عاما. ووجد الباحثون أن الطبقات الأعمق من جدران الشرايين كانت أكثر سمكا من الأشخاص الطبيعيين الذين لا يشخرون. وهذه الحالة تعرف بسماكة الشريان السباتي، وهو الشريان الذي يمد الدماغ بالدم المؤكسد. وسماكة الشريان تؤدي بدورها إلى حدوث نوبات قلبية وسكتات ونزيف في الدماغ. وقال الباحثون أيضا إن سبب سماكة الشريان السباتي يرجع إلى الاهتزازات المستمرة من الاضطرابات في التنفس، أي الشخير الذي يتسبب بالالتهابات. ونصح الخبراء الذين يعانون الشخير بضرورة علاج الحالة، كما يتوجب في حالات توقف التنفس أثناء النوم وارتفاع ضغط الدم، اللذين يعتبران من الحالات التي تهدد القلب والأوعية.